يا سادة يا مادة يدلنا ويدلكم لشهادة، يحكيو على شمية دياري. أول زمانها لؤلؤ أبيض، ثاني زمانها ياقوت أحمر، وثالث زمانها زمرد أخضر. جات تطلع عليكم في شهر سيدي رمضان الفضيل، مخدومة بدقة في التفاصيل، برشا حب في التحضير، وبنتها ترجعك إلى أيام الزمن الجميل. نستحقوا الكيلة طحينة، كيلة حليب بودرة حلو مش مالح، وكيلة سكر ناعم. جلوكوز باش يعطينا سر التعليكة، روح الشامية باش تجينا بنينة، وملونات غذائية زيتية. في صحفة غارقة نغربل السكر المحور والحليب البودرة، نزيد الطحينة، 2 جرامات من روح الشامية، جلوكوز باش يعطينا التعليكة، مقدار مغرفة، ونخلطوا المكونات الكل مع بعضها لنتجانس. من الاول باش نحسوها تتفتفت، ولكن دوب ما نشكلوا بودان يتشكل معنا بكل سهولة. وهذا هو القوام المثالي للشامية. قسمتها قد على 3، الاولى باش نخليها كما هي، الثانية زدتها ملون زيتي اخضر وخلطتها، والثالثة زدتها ملون زيتي احمر وخلط. الجلوكوز روح الشامية والألوان الغذائية تلقاوهم عند فخوكتا. وخذيت حكة الشامية نحط كل لون وحده وننزل عليه بالباهي باش يولي قالب واحد، وما نزيد اللون اللي بعده إلا ما اللي قبله يولي مستوي بالباهي باش نتحصل على منظر مزيان كيما هكا. نتعداو توا للزينة. قليت اللوز العشاق باش ما ينديش معانا ودورت به الشامية. كملت حطيت وردات بالفستق البلدي التونسي وشوية بندق على جناب، وسيي الشامية متاعنا حضرت. نتعداو نقصوها ونذوقوها مع بعضنا. الوانها متنوعه كما اللي نشريوها من عند العطار. قبل كنت كل يوم الصباح وانا صغيره نشري 50 جرام ونحكم على العطار ونقول له نحب فيها الالوان الثلاثه. يقول لي يا بنيتي هي 50 جرام كيفاش باش نحط لك فيها الالوان الثلاثه؟ عمك والناس قد كان موسع باله معايا. هكا مره ياخو بخاطري ومره يعمل روحه ماهوش لهنا. القوام على عينيكم، يجي مثالي، تجي فوق صحيفه الدرع في السحور، يظهر لي من خير عليها حتى شيء. وتوا اجا نقولكم على تشنشينة. على دارنا الكبيرة كيدنا بنيانها عد نجوم وما تعدش بيبانها. وباش نسهل عليكم راهي صنيعة ما هيش خليقة وحاجة استعملناها في الفيديو، والحل تلقوه ان شاء الله في ستوريات الفيسبوك والانستغرام بعد شقان الفطر. على بروشين ان شاء الله.